نهضت سالمة كعادتها مع خيوط الفجر الأولى والناس نيام، وأعادت إلى الخزانة علبة ماء الورد الذي اعتادت أن تدهن به رجليها وجبهتها ورقبتها قبل النوم، ثم ربطت على جبهتها رداء أسود شفافا وأطفأت القناديل وأشعلت شيئا من البخور، ثم رفعت اثنتين من فخارياتها المعلقة التي تسمى بالجحال، وأفرغت بجانب الشجرة كل ما بقي من ماء فيهما من الليلة الفائتة، ثم بخرت الإناءين وتركتهما منكسين على صحن فوق حصير سعفي غير بعيد من الشجرة. وضعت سالمة فوق رأسها دريجة من السعف، ورفعت فوقها إناء معدنيا ذا فوهة ضيقة يسمى بالهندوة، ثم دفعت خطواتها خارج البيت إلى حيث أم الفلج، ذلك النبع النظيف الذي تشق جداول الماء طريقها انطلاقا منه. يقع النبع على مشارف بيتها غير بعيد منه، لذلك كانت خطواتها ثابتة والهاندوة فوق رأسها لا يزحزحها شيء، تخطو بثقة بين منعرجات الحقول والنخيل والسواقي المنتشرة في هذه الأرض الرطبة. حين وصلت إلى البيت غضت الوعاءين بالماء وعلقتهما على جذعين متفرقين من الشجرة، أحست بطعم اللبان الممزوج بعذوبة الماء، فانتعش صباحها ودب فيها النشاط، فغاصت في إحدى زوايا البيت وجلبت حفنة من طحين خلطتها بالملح والماء، ثم قربت الطوبج وهي صفيحة غليظة تضعها سالمة فوق موقد النار لتنضج العجين وتحوله إلى خبز رقيق. أشعلت النار وأخذت تنتظر حتى تلتهب، ثم صبغت الطوبج بمسحة من كرة العجين بإحدى يديها، وباليد الأخرى رشت قطرات من الماء حتى لا يلتصق بوجه الإناء. نضجت الخبزة الأولى سريعا، فرفعتها إلى الصحن الذي ما لبث أن تشكلت فوقه طبقات من الخبز الرقيق. بدأت الحياة تدب في هذا البيت المطل على الفلج، تفوح منه روائح خبز عماني ولبن طازج يمزج في الأواني، وتحت الشجرة شيخ يردد دعوات صباحية ينتشر صداها حول البيت، وتحيات تنطلق من شفاه باسمة فتعود إلى أصحابها بتحيات أحسن منها، ونسائم ندية بين الطرق والأزقة تبعث في الجسم النشاط وتبشر بصباح عماني جميل.